الماتش كي داير، قلت لكم ولا ما قلتهاش لكم؟ قلت لكم مباراة ديال القوة البدنيه، القوي هو اللي غادي يدوز. ماتش ما يمكنش عباد الله، بينالتي في الاخر. الناس اللي كانت كتعير الحكم، حكم برافو عليه، خدا قرار واعر بزاف. حكم اخر اقسم بالله العلي العظيم حتى غيصفر بينالتي، ولكن الحكم رجع القرار الاول ديال الجزائر، خص يعطيها هي بينالتي. حتى اللعاب ديال الامارات قاس كره بيديه، ولكن حكم واعر خلاهم يلعبوا الاشواط. بين ليا بوقرة مدرب مكلخ، مدرب مكلخ. القوة ديال الجزائر فين كاينه؟ milieu terrain. امارات دايرة ليك، شاد ليك ال milieu وباقي زايد فيه، باغي يلعب نفس ديال système de jeu. تلعب الكره وشغل ال milieu اللي كاين، لعب لي على الاطراف عباد الله، لعب لي على الاطراف. راه فاش كتلعب على الابراهيمي في الجنب راه كتشكل خطر كبير. الامارات اليوم دايرة gros match، gros match ديال بصح. اقسم بالله قلت لكم كون كان حكم اخر كون دابا كيتلعب بينالتي. Good luck. شي باش تواجه المنتخب الوطني المغربي خاص تدوز عليك، خاصك تعذب وخاصك تمحن. يلا سير الله يسر الامور ونتفرجوا في الاشواط ونتلاقاو مول الماتش.